والسلام عليكم خوتي، شكون فيديو جديد معكم عبدو من قناة علي اوتيم. فيديو تاعي اليوم راح يكون تجربة الاكل السوري ضد الاكل الجزائري tout simplement. خوتي العرق ويسيل، خوتي طاش مثلا العرق ويسيل. باقي jamais جيت على فيديو كيف قد اليوم. ماشي زعما تعبت عليه، زعما من ناحية تعبت عليه يعني ما كاش فيديو تعبت عليه. اروح من 10 les vidéos الاخرين كامل تعبت عليهم يا من الاخر. العرق من ال moustache وين صرات. المهم خوتي ما نجيش نشكلكم mais نبداو فيديو، نقيموا الاكل السوري، نقيموا الاكل الجزائري. ونبداو بالاكل السوري خوتي، نبداو بالشاورما، نروحوا البلد نحطو ثلاثة نحطوهم منا. نبداو بالشاورما، بسم الله. خوتي ال packaging تاعها شباب بزاف، التغليف اسطوري عجبني خوتي. راهي تبان معمرة انتيك. نقسموها على زوج انتيك، فيها les frites، pourtant ما يديروهاش les frites سواره، mais normal ندوزوها لهم خوتي. هاليك خوتي الشكل تاعها بزاف رهيب وبزاف شباب خوتي، عجبتني vraiment عجبتني خوتي. عم بالك راني من الصباح ما كليت والو خوتي، كنت جيعان، كنت رايح نتعشى، قلت ولا غندير فيديو نجرب، جاتني الفكرة قلت لا ما نديرهاش. هاي ما خوتي انا ناحية ليكو سخانه خوتي، بزاف سخانه. بسم الله، صبروا باش نفسخو العصير الليموناضه. يا يدي تسلق، شنو ما فيش العضلات مهبول عليه، شفت كيف تفتح مهبول مهبول. بسم الله، اول تجربه. جيد جدا، جيد جدا من ناحية شاورما، جيد جدا من ناحية هذيك انبهار واو، ماشي واو كيف، mais vraiment بنين خلاص عجبني. كنا يقولوا لي اذا تعاود تسيه نسيو، prix تاعو بزاف رخيص خاوتي، 30,000 برك. كاين des شاورما تاع الجزائريين بلا ما نحكو خاوتي غاليين. وباش ما نظلمو حتى واحد، كي شاورما كي ساندويتش كبده تاع الجزائر، parce que الاكل الجزائري شي ساندويتش كبده لا واش بغيت اكل جزائري vraiment. شايف ساندويتش كبده فهم محل معروف، والشاورما محل معروف. شايف تسقسي زعما اي واحد، زعما ماشي اي واحد خاوتي، الاغلبية يا خو تسقسيهم وين تاكل الشاورما بنينه في الجزائر السورية يبعثوك عند هذا السيد. و même اسمو كل معروف، يعني اسمو معروف، فاهم الكبده اسمو معروف من ال restaurant تاع الكبده vraiment بنين بزاف خاوتي. ومن بعد كي نكمل ندوق نقول لكم زعما شكون زعما في التعامل، شكون اللي يطول باش طيب ساندويتش كذا. بزاف واو ما شاء الله خاوتي، بنة اسطورية، ماشي واو mais vrai بنين. كشاورما هذا ولا شاورما تاع الجزائر هذا vraiment خاوتي يا خو بلادها بلاد الشاورما سوريا. OK vrai بنين خاوتي، نحطو à côté. نجوزو للفلافل، بسم الله. يعطوك خاوتي الخبز السوري حاضر بقوة، الخبز السوري. نجبدو صحن الفلافل، الخبز السوري صبر شنو نحطوه لهنا قدامنا، نفسخو الفلافل. كنت حاسبو خاوتي انا ما نكذبش عليكم، كي شفتو داروا لها هكذا شوكيت، كنت حاسب الفلافل ساندويتش، ما نكذبش عليكم، parce que الفلافل فلفولي كل الفلافل هذيك كنت حاسبو ياكل ساندويتش شايف. mais bon هاي لك فلافل كشتي صحن الفلافل فاهم، نجربوه خاوتي. هذه ما كاش اكل الجزائرية تشبه لها الحلوة تاع الجزائر تشبه لها هكذا، mais في سمرها هكذا bizarre. شنو نسيو هذا اسمو هذا la sauce تاعهم. بسم الله. bizarre مقروط، اصبر مقروط، اصبر اصبر. مقروط خفيف باش مقروط، عرفت ماشي مقروط vraiment مقروط، عرفت تشبه للمقروط بزاف والله. سيو هادي مرقة مليح بهذيك la sauce تاع، ندير معاها شغل. طوماطيش، هذا اسمه فلفل حلو. Vraiment مقروط خاوتي، والله مش مقروط مقروط، مباليش بما المحشو هذا. خاوتي قولوا لي وشنو هذا، لي سياوه ولا اللي على بالهم بمن يخدموه قولوا لي. Vraiment bizarre خاوتي، هي بنين ماشي بنين، ينتكل شايف، ينتكل ملاعب زعما هكا يحطوه لك تاكلو، نقول لهم زعما ما نحبوش. Si si تقدر تقول لهم ما نحبوش، تقدر تقول لهم ما نحبوش. والله نقول الحقيقة خاوتي، الحقيقة ريقة، الصراحة راحة. ماشي vraiment خاوتي، هذا نقيمو 5 على 10 vraiment خاوتي. أما الشاورما نقيموها شاورما تحق 9 على 10، vraiment 9 على 10. وكان زعما مدولي معاها les sauces وكذا تلحق 10 على 10 شايف. بصح هكذاك vrai بنين عجبتني خاوتي، 9 على 10 تستاهلها. ايه هذا لا طابونه زعما صبرت نسيو ناكلو بهذا الخبز السوري، الخبز السوري ماشي الخبز السوري، بصح لا علاقة بلا شغل الخبز تاعنا الخبز تاعهم ماشي كيف. صبروا نسيو زعما هذيك مع الخبز برك، هذيك الاخرى اللي عطاوه لنا مع الخبز تاعهم. عادي والله عادي، زعما هكا ياكلوا ولا كيف ياكلوا ولا يا مو. كاين سوريين داخل المشكل واحد زعما حال سوري بيناتهم داخل كيهضروا بسورية، بصح زعما مع الزبائن ما يهضروش بالسوري. كاين واحد سوري اصلي شايف يهضر مع الزبائن، يعيطوا له ابو عبدو، ابو عبدو، ابو عبدو ياك. طفل صغير في عمره 18 سنة هكاك 17. قال له هذاك الشيف تاعو جزائري، واش الشيف خاوتي مول الشيف. الحمد لله خاوتي لا تلوموني، تقرعوا انت تقرع هي تقرع كاع تقرعوا جيد جدا. واش كنت حنقول لكم؟ ابو عبدو، قال له ابو عبدو، قال له عيوني يا عيوني، فاهم تاع سوريا ديالك خاوتي، شغل كاين اجواء داخل الحانوت تاع سوريا شايف، مخلطين العمال، كاين عمال سوريين كاين عمال جزائريين، تاع الاكل سوري طبق الاصل نشهد لهم. واو مقروط خاوتي، ماشي مقروط يا خو، ما نباليش والله، ما نباليش بالكم، ما نباليش شنو هذاك تقول. كنجي ندير فيديو تشوف لي كامل les goûts. في الفيديو اللي فات تاع الاندومي جاتني واحد الريحة شمها من قبل بصح ما بيش تعمل كيما دوكا هذا ال goût جاز على فمي من قبل بصح ما بيش تعمل. اكثر اصبر نجوزو للاكل الجزائري. وليت حومتي تونسي للاكل الجزائري. اوه خاطر ليك الحجم، ليك الحجم وليك الحجم تاع الحجم يديها الجزائر خاطر. هذا ساندويتش كبده تاع الدجاج، تاع الدجاج راس صح، صحبوه ساندويتش كبده على الكيف صحبوه. خبز جزائري 100% تاني، والكبده كبده جاها تاع حيوانات كيف الجزائرية خاوتي بزاف. واو معمر مليح خاوتي، هذا تاكل واحد شغل تشبع، تشبع انت وخمسة عباد معك، انت وخمسة صحابك. نجرب شاورما، هبلتني شاورما سورية من البنات. نجرب الكبدة الجزائرية، بسم الله. قلت له دير هريسة ولا ليس، انا درت له هريسة، كي درت له هريسة دوك مخي ركز في الهريسة، parce que انا ماشي نكره الهريسة، ناكلها، بصح شغل كي ندير ساندويتش ندير له هريسة نولي نركز في الهريسة أكثر من الساندويتش، ما نستبنش 100%، فاهم؟ تنقص لنا ال goût شوية، ماشي نقص لنا. كبدة ويتهلا خاطر، يتهلا في الكبدة يعمر. شوفوا خاطر الساندويتش مليء بالكبدة، شايف؟ بطاطا شوية برك، ماشي معمرو بطاطا، بصح كبدة مليئة خاطر، معمرة كبدة ما نكذبوش. prix تاعو نفس prix تاع الشاورما، 30,000، 30,000 و30,000. هذاك الشاورما السورية 30,000 ولا 30,000، يا جدك تشبع. 30,000 هذه تاكل انت وصحابك كاع، راك شايفهم. اوه خاوتي خاوتي، شوف الحجم، جزائري 100%، تشبع. اما البنة سورية، تشبع بنة. خفت تحبس التصوير ولا بنة. خاوتي لا بنة، واو. خاوتي ما تقولوا لي تبذير لي والو، خاوتي هادو كامل حنمدهم، لان دارنا ما تخلاش خاوتي. فاميلتي راني في دارهم، فاميلتي ما تخلاش خاوتي، نديرو جيش تامور ديال فاميلتي. انا مولوديا عمك، اكتب لي في السيبارتي تحتها في ال commentaire، اكتب لي فريقك المفضل. في العاصمة ناكل الكبدة، خلي الضياء، خلي الجوع يطغى عليهم. شهيتكم في الجنة اخوتي، اذا شهيتكم سامحونا اخوتي. روح تاكل، جيب خبز بالطوماط طيش واضرب، دير له ملح. الشيف بوراك والشيف هشام كبدة. كبدة حارة حارة والله. خوالي راح يزهاو اليوم، يزهاو grave. عينيكم يا العرب، قولوا بصحتك، قولوا الله يبارك، قولوا شافسه. شبيك خو، ساندويتش برك هذا ما كان، ماشي زعما إيه، ماشي تشري restaurant، ساندويتش صغير. واش بيك حاسدنا هكذا ولا يا خويا؟ مليحة كون قتلتني مليحة، قول لي بصحتك في ال commentaire، قول لي الله يزيد لك، الله يوفقك في اليوتيوب. دوك انا نخدم لكم محتوى، راني نخدم من تحت في lavage كدا، يعني نعرق. الحمد لله. نمسح فمي، نمسح جبهتي من العراق، نمسح كلش. دوك خاوتي نحكي لكم دوكا، الحمد لله، نحكي لكم دوكا على المعاملة. خاوتي السوريين يتهلاو، عندهم الغاشي، عندما كان عندهم الغاشي داخل، بما يجعل انهم ينساو بعض الاحيان. انا ما نساوليش الحمد لله، فاهم؟ شافوني YouTuber وانا حلفتهم كاع بلي YouTuber، ماشي mini YouTuber، يوتيوب يوتيوب you I love you، دير abonner. شو نقول لكم؟ خاوتي شغل يتهلاو في المشتريات، شغل هكا يخافوا عاد ينساوك، فاهم؟ هما des fois ينساو، بصح يخافوا كون ينساو، يقعد غير يسقسي. زعما كاين واحد هذاك ال gérant تاعهم اسكت، هو الزرزور وقاعد يدقق. ال gérant تاعهم هذاك يا خوتي، شغل يقعد يراقب، يشوف إيه، شغل يقعد يهضر مع المشتريه، انت يا خويا واش عندك، يسقسيهم هذا واش مازال لك، شايف؟ تسمى انتيك. كل معاملة السوريين تان انتيك بزاف، فاهم؟ سوريا ما شاء الله خوتي، نعم مربيين كدا perfect. نعاود نسي خاوتي، ما شبعتش منه هذا الشاورما يا خو، بنتنا بزاف. عاود تقطع لي، تتقب عينيكم، عينتوني. دوشت مقبل، غير دوشت رحت ديرت شريت ساندويتش، شريت ماكلة، قصدي ماكلة كلش. شحال مازال مشمخ، انا عاودت عرقت كيفاه؟ I don't know، لا اعلم ما السبب، لا اعلم. بنيا خاوتي، نعم بنيا. سوريا ديك صحابنا شوارع، I love you. بالكوكا كوكا، what the كوكا كوكا جوجل. قال لك تشبع الكرش تقول للراس غني يا طيب. فل فلافل، بدو ياكل فلافل. الحمد لله بنا خاطر لا غير بنا perfectly perfectly. قلت لكم حاسب بلي الفلافل يجي ساندويتش، قاعد نستنى يطيب لي ساندويتش فلافل. نقول طولت الفلافل، ساندويتش تطول ديرو شوية من شوية من هنا. شي دخل الكوزينة برا داخل طيب لي المقروط. دوكا باش استوعبت الا كانوا طولوا فلافل تدير الوقت يجيك المقروط. خاوتي شو كاش دايرة؟ الحمد لله. كنت شحال مليحة دير فيديو هكا انت وراسك، انت كاميرا قدامك، المتابعين I love you. بالجوجا بالجوجا كوكا هذه خاوتي، كاش كوكا جوجا، متابعين تاعي ولا عطاها جوجا. كيف خاوتي طاش كيف خاوتي؟ نقول بها في المونتاج. حان وقت التقييم يا إخوتي في الله. الشاورما السورية السعر 30,000، نقيمو السعر 10 على 10. السعر عجبني بزاف مقارنة بالبنة، السعر 10 على 10. الخدمة 8 على 10، يعني يخدموني bien. صح طولت شاورما 9 على 10 في الخدمة 9 على 10، الخدمة 9 على 10. الفلافل، دوك ندوز للفلافل. الفلافل البنة 5 على 10 قلت لكم خاوتي. السعر 40,000 خاوتي، السعر 5 على 10، 5 على 10 خاوتي. السعر 40,000، طبسي صغير فيه شوية مقروط. خاوتي اللي كنت خايف منها صرات تقطع الفيديو. وشنو جات تقطع؟ خلاتني باش تبدل الضوء تاع الشاشة. خاوتي كنا نقيمو خاوتي. قلت لكم واسمو الفلافل نعطو لها 6 على 10 كلش. هاي الفلافل منا. الشاورما 9 على 10 parce que الخدمة كلش perfect. الكبدة 9 على 10 يعني خاوتي تستاهل. الكبدة خاوتي البنة ماشي vraiment، الحجم واو كبير ما شاء الله، يشبعك تقدر تديه وجبة كاملة متكاملة. النتيجة من أفضل الأكل الجزائري أو الأكل السوري؟ for me لي أنا، يعني بالنسبة لي الأكلين الأفضلين بينهما نقدرش نخير، والله ما نقدر نخير بزاف خوتي. هذا بنا spécial وهذا بنا spécial. لو كان سيد شاورما جزائرية مع شاورما سورية نقدر نخير، بصح شغل ساندويتشات مختلفين فاهم، ماشي نفس الانواع. عندنا من هي واسمو هذيك الفلافل، فلافل. المهم ماكش خاوتي، الشاورما بنينة والكبدة بنينة والفلافل ماشي vraiment خاوتي، الفلافل لا اعتقد ذلك. بنين بنين نعم، دير abonner j'aime. نديركم giveaway على سندويتش كبده و plat فلافل. اكثر واحد يكومونتي يربح سندويتش كبده وفلافل. السحب بعد اسبوع، يعني شت اليوم بعد 7 ايام. اذا انت اكثر شخص كومونتي في الفيديو تربح شاورما وتربح فلافل. لازم تكون داير j'aime في الفيديو مع abonner. I love you.